السلام عليكم الفنات، كي درتو؟ ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير. الناس القدام كنقول لكم دائما وفي كل فيديو شكرا لكم للدعم ديالكم والوفاء ديالكم. الناس الجداد مرحبا بكم، الف مرحبا. هذه قناتي انا مريم، كندير فيها les routines ديال الطلبيات ديالي، وكذلك تنقول لكم اثمنه، كنعطيكم بعض النصائح بالنسبة للبنات اللي يلاه بادين في المشاريع، اللي بداو الله يسهل عليهم راهم عارفين اهل مكة ادرى بشعابها. وما كنخاطبش غير الناس ديال les commandes، حتى ربات البيوت، يعني اللي جالسة في الدار وكتبغي توجد هادشي بيديها، ولا اللي ما عندهاش القدرة انها تشري، فانا كنعطيها افكار الله يسهل على الجميع. فاللي غادي نقول لكم اليوم غتكون الكماله ديال هذا البلاطو. كنت وجدت معكم في اخر فيديو بريوات و les cigares اللي عجبوا الناس وتفرجوا فيهم الناس ودخلوا عندي الخاص وقالوا لنا كملي لنا وقولي لنا حتى الثمن باش كتخرجي هذا البلاطو هذا، لان المالح الحساب ديالو ماشي بحال الحلو. المالح راه كيكون مختلف بزاف على البيع ديال الحلو، وتيكون التكلفة ديالو يعني طالعه شوية، لان اغلبية الناس كيبغيو بلاطو متنوع، ما تيبغيوش داك البلاطو اللي كتكون فيه غير حاجة وحده. فانا نقول لكم الثمن باش خرجت هذا البلاطو وكيفاش ممكن تحسبوا الثمن. على بركة الله، هذه الحشوه ديال les quiches ان شاء الله غادي نحتاج فيها اللي غادي تخرج لنا تقريبا 15 حتى 16 حبه فقط. عندي هنايا واحد الربطه بصله خضاريه، كتعرفوا الربطه بصله خضاريه يلاه كتكون فيها واحد 3 الحبات ولا 4، كيكونش فيها بزاف. جوج فصوص ديال الثومه، جوج فلفلات، وحده حمراء وحده خضراء. وبالنسبة للربيع ممكن ديروا حتى قزبر ومعدنوس، ماشي مشكل. المهم انا درت المعدنوس. من الافضل في الحشوات ديالكم المعدنوس يكون طري. واستعملت الزيت العادية، يعني زيت الرومية، لان انا الزيت البلدية ما تنديرهاش في جميع الحشوات لانها كتكون مجهده وكطغى على المذاق، واغلبيه ال clients ما كيفضلوش المذاق ديال الزيت البلدية في الحشوات، لانه ماشي كلشي كيبغي زيت البلدية. وراكم كتعرفوا هاد الوقت هذا الناس ما مولفينش بها، ماشي بحال شحال هذه الناس كبروا بها، واخا كياكلوها في الحشوه ما كيحسوش يعني كتجيهم عادي. اما دابا حاليا راه زيت البلدية بحال ولات غريبة على الناس، فالناس ما مولفينش بها. هنا كندير، نرجعوا للفيديو ديالنا وسمحوا لي الا طولت عليكم. تنديروا مليحة، ابزار، سكينجبير، الخرقوم، هادشي اللي درت معاكم. الا كنتو يلاه بادين الفيديو كنتمنى منكم انكم تخليو لي واحد ال like. هنا درت واحد الطريقة، انا ما كنديرش الضامه ديال البنه كاملة، ولكن كندير شوية. هنايا عندي la dinde اللي قطعته مكعبات صغيرة، وكنت دايرة له مبيته في الموطارد، يعني هاد اللي شفتو هاد اللون هكا غير حيت بايت في الموطارد. عندي تما واحد الشرائح ديال la dinde هكا طوال، هذوك راكم عارفين ملي كيكون عندكم الوليدات وكتكونوا خدامين ما كيكونش عندكم الوقت، فانتم كديروا les sandwichs لوليداتكم. المهم انا كندير ساندويتش داك النهار كنت ما مسالياش، يعني قلت غادي نطيب la dinde، نخدم كلشي بدقة صافي. من بعد ما تشحروا وطاحوا داك الخضار كندير عليهم هاد القطع ديال la dinde تقريبا واحد الرابعة صافي. les quiches كنت دائما وكل عام كنوجد معكم les fonds ديال الكيش، وإلا بغيتو ان شاء الله غادي نوجدهم، واكيد مادام قرب رمضان راه غادي نوجدهم معكم. هذيك الحشوه ملي كطيب في التالي كنلوح عليها الزيتون صافي. الزيتون ما كنطيبوش مع الحشوه، تنديرو مغسول يعني ناضي كنلوحو. هذاك الحاجة الوحيدة اللي ما بانتش. هنايا في هاد الطبيصل هذا كنحط داك الحشوه وكنجيب فروماج احمر كنزلو فوق الحشوه. راكم عارفين التصوير ديال الطلبيه راه صعيب بزاف، راه بعض المرات كياخذ لي نهار. الا كنت مزروبه راني اغلبية ما كنصورش، دابا عاد بديت كنزعم انني نصور. هنا غادي نوجد معكم l'appareil اللي كتكون بلا بيض، لان كاينين clients ما كيبغيوش يديروا البيض. درت عاوتاني شوية ديال الفروماج، سواء موتزاريلا ولا فروماج احمر اللي عندكم، ولكن انا كنفضل فروماج احمر. هنا شوية د المليحه، شوية ديال الابزار، وغندير تقريبا معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلويات ومعلقة ديال الطحين مع دانون مسوس اولا الكريمة. صراحة انا كيعجبني هاد دانون مسوس ولا الكريمة اللي كتكون ثقيلة، ما تاخذوش داك الخفيفة. الا كانت الخفيفة استعملوا غير الحليب احسن لكم. صافي كنبدا ندير في كل كيش واحد المعلقة. هذه راه قداتني في هاد العدد، في هاد 12 الحبة اللي في التبصيل، ولكن راه مازال انا عندي يعني واحد اخرين اللي خليت للدار، تقريبا واحد 4 د الحبات، لانني عطاتني اكثر من هاد العدد اللي في التبصيل، ولكن هذا هو اللي يخرج في الطلبيه. صافي كتشوفوا اللون ديالها ابيض، كتجي رائعة وكتجي زوينة زوينة. ولا بغيتو نتوما تزيدوا البيض زيدوا البيض، وطبعا الكمية راه كتزاد على حسب العدد الحبات. انا بالنسبة ليا هاد القدر اللي صوبت معكم قادني في la commande، انا كنعطيكم اللي غادي يخرج لكم بلاطو اكثر. ها نتوما من بعد ما دخلتها للفران كنشعل عليها من الفوق ومن التحت حتى كنشوف هاد الوجيه ديالها كتحمر ورجع كيشهي، عاد كنجبدها وكيبانوا لكم راهم طلعوا في الفران، يعني بحال شي كيكة كتنفخ. صافي كنكون هكا وجدت الكيش بحشوه بسيطة وخفيفة ظريفة، ممكن تبيعوهم بالحبات في رمضان وعلى دور العام. المالح اللي زوين فيه كيبقى على دور العام. وهنا غادي ندوز معكم، غادي نوجد الشاورما، les mini شاورما، كاين اللي كيقول لهم les mini tacos. انا هادو حتى النهار اللي كيكون خارج البلاطو عاد كنوجدهم. ممكن توجدوا الخبز ديال التوست ولا خبز التورتيلا، راني كنت درتو معكم في القناة، غير هبطوا الفيديوهات وشوفوا، اولا تشريوه واجد. انا بالنسبة ليا انا شريته واجد. صافي هنا راه الصباح بكري، راه كيتختلف سبحان الله التصوير في النهار كيكون زوين. كنجيب واحد الاكبر moule دائري كناخذو وكنطبع العدد. انا بطبيعة الحال دائما كندير العدد اكثر، لان الوليدات كيشوفوك تتخدمي هاد الشيء فهما كيتشهاو، حتى الكبار كيتشهاو، فانا ضروري ما كنخلي الحق ديال كل شيء، وحتى انا دائما كنذوق من داكشي اللي كنعطي للناس باش كنعرف راسي شنو عطيت لهم شنو كاين، راكم عارفين. صافي وجدت الفروماج اللي قدني. هنايا الخس كنكون جابده من قبل، غسلته بالماء والخل، وبطبيعة الحال خصكم تنشفوه، كنشفوه بشي منيدل نقيقي. صافي راه اسهل ما يكون. خص يكون عندكم هاد المقيبطات، صراحة ما عرفاش بشحال، ولكن راه كيتباعوا في الباكيه، وممكن تلقاو حتى شي مول الحلوة كيبيعوهم بالحبه، ولكن انا عمري ما طحت فيهم. ولكن المهم تشريو باكية تبقى عندكم حسن لكم. صافي كنحط هاد les mini tacos. ممكن نتوما ما ديروش بهاد les nuggets، انا تنفضل دائما تنديرهم بهاد les nuggets وولفوا عليهم ال client، واللي ما بغاتش les nuggets راني كندير لها la dinde وكنشرملو وكنطيبو في المقله، كنشحرو هكاك بوحدو تيطيب. صافي هنا كندير la sauce، اي صوص عندكم، ممكن ديروا مايونيز مع كيتشوب وتنزلوها، ممكن ديروا، انا درت اندلسي، ممكن ديروا وحده لتحت، يعني les sauces يكونوا مختلفين، ولا تصوبوا التوميه ديال الشاورما، داكشي كيبقى نتوما ونظركم. شحال من مرة انا درت جبن جبلي ونسمته ودرتو. صافي كناخذ هذاك الخس، اولا كندهنو la sauce، لان la sauce كيلصق لنا الخس وكيعطي واحد المذاق. صافي كندير عاوتاني واحد النقيطه غير باش كنثبت داكشي اللي غنرجع ننزل. راكم عارفين الا مشينا خرجنا وكلينا غير طاكوس، راه اغلبية انا بعدا بحال كنحس خواولي القرعة كاملة ديال la sauce في قلب الطاكوس اللي في الزنقة. هادشي كيعمروه ب les sauces بزاف، ولكن ما امكن انكم تفاداو هاد les sauces راه ما الافضل، ولكن اش غدير الخدمة كتحتم عليك انك تستعمل هادشي. صافي كناخذ هاد les nuggets اللي كيكونوا على شكل les frites، كيجيو زوينين حتى في الشوفه في المنظر، خصوصا les buffets. من الافضل زعما كنصحكم تاخذوا هادو، اولا في اعياد الميلاد خلاص الا كان شي حاجة غادي تكون les goûters ديروا داكشي دياري مزيان ديال الدار، بحال الشرائح ديال la dinde. صافي كنسد عليهم، كتكون هذه الشاورما ساهله مهله وكاقتراح لل client وما كتاخذش وقت بزاف. حتى اللي ما بغاش يوجد داك الخبز يشريه، دابا راه ولا متوفر في جميع الاحجام. صافي كيكونوا الحبات ديالنا هما هادو les quiches اللي غنستعمل في البلاطو. راه عندي العدد اكثر من هكا، ولكن انا كنوريكم داكشي اللي غنستعمل. صافي هنايا بديت كنستفاد، تشوفوا الكاغيط ديال البلاطو بحال الزيت، يعني لانني ماشي ساهل باش كنستف البلاطو وماشي ساهله تستافد البلاطو، كتبقاي تحطي شحال من مرة وتهزي وتحطي، يلاه كيبان لك في التالي كيفاش غادي تنزلي وكيفاش غادي يكون البلاطو ديالك، لان الشكالات بعد النوبات ما كيجيوش في بلايصهم. واخا انت كتكون عندك واحد الفكرة، في التالي كترجع عندك فكرة واحدة اخرى. صافي ستفت les nems، les quiches، البريوات وحتى الشاورما ديالنا. وكان هذا هو البلاطو زوين زوين، كانت خدات واحد السيدة ل7 شهور ديالها، واكيد درت لها واحد البواطه داكشي اللي بقى لي من البريوات اللي من بعد ما بطبيعة الحال خديت من كل حاجة حتى انا ولداري، وداكشي اللي بقى عطيته لها. بالنسبة لهذا البلاطو هذا خرج ب 350 درهم، لان كل حاجة بحشوه، والثمن كيهبط على حسب الا قلوا عدد الحشوات. مثلا غادي تعمري جوج بنفس الحشوه ولا ثلاثة بنفس الحشوه، راه كيهبط الثمن 300 حتى 200 درهم. وكنصحكم الا كان عندكم بلاطو طلبوا فيه 350 درهم كانوا الحشوات مختلفين، وإلا كانوا جوج بلاطويات غادي تطلبوا 300. فهمتوني؟ لان كل ما طلعوا عدد البلاطويات كيكون الربح اكثر، وانت خصك تتعاملي مع ال client، يعني قولي له لا خديتي بلاطو 350، خديتي جوج بلاطويات غادي يكون ب 300 درهم. وبطبيعة الحال الا كانوا حشوات واحد اخرين بحال les pizzas، les chaussons، les شنيك، هذوك راه كيكون الثمن ديالهم نازل 200 درهم ومع السلامه.